السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طريقة تكريب مواسير AM200. أول حاجة هنعمل ماسورة حرف الإس اللي هي قدام علشان تنزل في العلبة زي ما احنا شايفين كده. بناخدها الأول من الجنب الأولاني، عملناها بالحرف الإس ده. لحظة، نحطها على الجدار كده، بتبقى الماسورة سيدة كده وبتبقى بارزة من هنا عشان تدخل في العلبة مظبوط. تمام. ودي طريقة عمل الكوبري. لو أنا هعدي مثلا ماسورة أو اتنين، بناخد المقاس بتاعنا الأول. أنا مثلا عاوز كوبري على مسافة 65 سم 68 أهو، بقيس الأول من هنا القياس للنص هنا. تمام. يلا. لو أنا عاوز الكوبري على بعد 90، بتني من عند 80. تمام. بس معايا 10 سم عشان الزاوية 90. تمام. هنعملها من الجنب دوت 22، وفي النص بتبقى 30. نقوم جايين قبلها ونحط لنا الماسوره كده. ده الكوبري اللي احنا بيعدي من وراه مثلا ماسوره او اتنين. تمام. وده الاس. هنعمل وقت زاويه 90. اعملي زاويه 90. اعملي زاويه 90 على بعد مثلا 80 سم. 80 سم. لاحظوا معانا المتر. اظبط الاول، قيس الاول. ورينا المقاس بتاخده منين؟ انت عاوز 70؟ انا عاوز 80. 80 هنيجي عند، يبقى هنظبط على 70. يلا هنظبط على 70. هنعرفه دلوقتي. اهو كده على بعد 70 من هنا اهو، من هنا على بعد 70. تمام. دي زاويه 90. حطها لي على الحته كده. كده زاويه 90. يبقى كده عملنا حرف الاس وعملنا 90 وعملنا